السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ سمحوا لي شوية صوتي راني عيانه شوية. البنات، غندير معكم هاد النهار الغريبه. غنديرو كيلو تاع الفرينه، درت 250 غرام ديال الزبده، كاس ديال الجنجلان وكاس ديال اللوز مطحون. الجنجلان خليناه هكاك واللوز طحنطو. عندي جوج كيسان تاع السكر سنيده، الا ما بغيتوهاش حلوة نقصوا الحلاوه. اسمحوا لي على الصوت. ندير شوية الخميره ديال العجينه، ديروا غير شوية على المعلقة وصافي، غير نص معلقه وصافي. كتجي زوينة هاد الغريبة البنات، غير جربوها، كيجي فيها المذاق زوين ديال اللوز والجنجلان. ونزيدو جوج خميرات تاع الحلوى، نديرو جوج، هما جوج هاهو. ومن بعد غادي نخلطو كامل هذيك الزبدة مع السكر، نخليهم حتى الدقيق اللي تيتشرب الزبدة. نديرهم في العجانه البنات، انا غنديرهم في العجانه، نخلطهم هكا شوية ونديرهم في العجانه. العجانه في الساعة كدكلو تعطيه الدقيق مزيان البنات. غادي تيكون مرمل، كتحسوا به مرمل. عاد باش نزيدو الزيت، نقص لها شوية، نخليوها هكا البنات هذيك الزبدة مع الفرينة والسكر. حتى العجانه البنات كتساعد، والله الا كتساعد، كتجي الغريبيه ديالها زوينة. غنحرك هكا باش نجبد هذيك، راكم عارفين الطحين كيقعد لتحت والفوق كيتخلط. هاي خليها تنقص لها الجهد وكنخليها على خاطرها. شفتوا كي كنقلب وعاد كيخرج من تحت الطحين، حيت غير الزبدة كما قلت لكم والطحين والسكر والجنجلان واللوز. ندير معلقه ديال القرفه كتعطيها لوكو زوين. خليه البنات كل مرة بقاو نحركو هكا كما راه ندير. شوفوا كي راه هو بعدا déjà راه كيتعجن. غنزيدو معاهم جوج كيسان ديال الزيت، نزيدو ثانية نخليوها البنات، هو نزيدو جوج كيسان تاع الزيت صافي. غادي نعجنوها غير بهاد جوج كيسان ديال الزيت. والا كان عندكم ثانية الدقيق ما كيتشربش زيدوا شوية، الا كيتشرب زيدوا شوية الطحين. انا زدت غير هاد جوج كيسان ديال الزيت. هي غادي يبقى نكب وهي غادي يبقى تعجن كتخلط، كتجي مرامله البنات، ما تجيش كاع باينة فيها الزيت. شو غادي نزيدو هاد الكاس الاول، نخليوها ثانية تخلط ونعاودو. هيا نخليوها تجمع الطحين وهكا البنات كتعجن مزيان. حسن ما غادي نديرو في هذيك الحكاكه ونزيدو ونعاودو ونحكو ونزيدو، هذه غير بلاتي وديريها في العجانه وتخليها. انا كنخليها حتى كترمل مزيان، حتى تشوفوها قابضه راسها. غادي تشوفوا في النهاية وغادي تشوفوا. انا زدت كاس الجاوج، غادي زدت لها شوية الجهد. شفتوا البنات كي غادي نبقى نخلط مع الجناب بالمعلقه ونخليها باش تخلط كامل. شفتوا. هو شفتوا كي كتبقى مرمله. خص العجينة تجي مرمله، ما تجيش شاربه زيت، ما تجيش الغريبيه ديالنا كتلقاي فيها غير ريحه الزيت. هيا ها شوفوها، غادي عاد نزيد لها شوية. ها هي كتجمع، شفتوا ها هي كتجمع. وغادي نخليها انا شوية عاد. شفتوا البنات، ها هي مرة مرة كما قلت لكم نجبدو كاع من تحت ونخليوها باش ها هي مرمله. شفتوا صافي، نخليها غير هكا، ما نكثرلهاش انا الزيت. صافي غتشوفوا هكا، صافي راه تجمعت صافي. يعني شفتوا، نشوفوا واش غادي تكور لنا. لقيناها مازال غادي نعاود لها عاد. هيا شفتوا البنات، صافي راها مزيان البنات، راه عندنا مجموعة. ديال الغريبيه، غير تشوفوها هكا صافي ما كتفتتش، صافي راها معجونه مزيان. يا ما حد ما كتشدلناش في اليد ديالنا كتفتت، خصها تدليك باقي عاد خصها تعجن، ما تزيدو زيت ما تزيدو والو، غير من هاك. الا بغيتو تزيدو فيها شوية مزهر زيدو فيها شوية مزهر، انا ما درتش مزهر، ما كيبغيوه ليا صحاب الدار. بلا بيض بلا والو. هاهي شفتوا البنات كتجمع في الساعة وكتشوفوها مرمله، تقولوا ما غاديش تقدر تعجن، زعما كتجمع هاد العجينة، ولكن هي كتجمع. ها هي درتها في الفران، شوفوا كيفاش تفل، شفتوها كيفاش جات تشقت البنات. شفتوا السر ديالها ديال الفران. ها شوفوها كلشي راني كملت. انا كنديرها الفوق حتى تشقق، عاد باش كنشعل النار لتحت كنقص لها. اللي عندها الدار، اللي عندها البوطه ديال الغاز تنقص لتحت وتشعل الفوقاني. انا عندي ديال الضو كنديرو على، درتو غير على 180 الفوق والتحت، بصح الصينية درتها الفوق كاع، فوق كاع اللي درت الصينية البنات. والله سمحوا لي على الصوت ديالي، راني عيانه البنات. ايوا رانا قربنا بعدا درنا. شفتوا البنات، ها هي هذه الصينية الجوجه، شفتوا كيفاش تجي غزاله البنات. راه غير مي غادي نصورها في الاخير، ما عنديش الضو مزيانه صفراء، ما كتعطيش الحلوة اللون ديالها الشكل ديالها. اللي كلاها عندي غادي يعطي النتيجة. شفتوا البنات كيفاش تجي مقشقه، تجي غزاله البنات، غير جربوها. من هذا الشيء اللي عطيتكم كما قلت لكم، انا درت كيلو ديال الطحين. الا جات لكم تما شاربه بزاف، مع دوك جوج كيسان تاع الزيت و 500 غرام، قلت لها 500 غرام، 250 غرام ديال الزبدة. هما النتيجة البنات كيفاش جاو مشقين مزيان. وبسلامه البنات، وشكرا شكرا بزاف على التعاليق ديالكم.